السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أبو أحمد، مركز كندا لفحص السيارات والصيانة على الكمبيوتر. الآن عندنا سيارة تويوتا هايبريد موديل 2015 مثل ما احنا شايفين. الآن تشيك انجن ضاوي معانا. الآن سيتم عمل اسكان للسيارة وفحص كامل ومشاهدة الأخطاء، ونشاهد الأخطاء احنا وياكم مع بعض. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. تويوتا انترناشونال 16 بن سيستم سيرش زي ما احنا شايفين. انطي اوكي. مسج اللي بتطلع بقول لك اعمل اسكان للاي بي اس على انفراد، ما في مشكله. بنقول له اوكي. الان مثل ما احنا شايفين ومشاهدين، الان في عندنا اخطاء اثنين على المحرك البنزين. نظام الهايبريد ما فيش عليه اخطاء. الاي بي اس عليه خطأ. طبعا الايرباج عليه اخطاء كثيرة، لانه الايرباج بالسيارة هاي من اول منطي عطل لانه فاقع. وحساس العجال عندنا 4 اخطاء. نكمل نشوف بقية الأخطاء. إذا ما فيش عندنا، إحنا نشوف السبب الرئيسي اللي هو الخطأ اللي على الماتور. لا تستارت. بدنا اطلع سريع. ليش طبعا يا اخوان، الكود اللي طالع الان عندنا سلندر 4 مس فاير ديتكتد، اللي هو طالع عندنا ورجع جيري سلندر 4 مس فاير ديتكتد، راندوم مالتيبل سلندر مس فاير ديتكتد، سلندر 1 مثل ما احنا شايفين اللي هو ديتكتد منطي بندنج. ومن عندنا سلندر 3 منطي مسفاير ديتكتد، ومعطي بانك 1 اير فيول ريشيو. خطأ في مزيج الهواء مع الفيول، اللي هو الكود بي 219A. اذا الان عندنا الاخطاء اللي بالسيارة هاي اللي بنقدر نقول عنها، اللي هي سلندر 1 وسلندر 3 مثل ما احنا مشاهدين الان عندنا. طبعا بالوضعية هاي بيكون مشكلة الان عندنا يا اخوان بواجي. الان السيارة هاي مشكلتها بواجي. يتم فحص البواجي والتأكد من وضع البواجي. إذا كانت البواجي 100% سليمة، إذا بنروح بنفحص كويلات اللي هن 1 و3. إذا يتم فحص كويل رقم 1 و3 والتأكد من الشرارة اللي طالعة من الكويل، إنه يكون ما في تهريب كهرباء من الكويل بالداخلي. الكويل ما يكونش فيه تهريب كهرباء داخلي. الآن إحنا عرفنا الكودات زي ما إحنا شاهدين، اللي هي 1 و3. حفظتني يا عمر؟ 1 و3. ساوي لها سكرين كابتشر. الآن سيتم عمل إريز للأخطاء بعد ما عرفناهن. نعطيهن أوكي ديليت. الآن مثل ما احنا شايفين نو ديتكتد ترابل كود ناو، ما في عندنا أخطاء الآن. ونلاحظ إنه التشيك إنجن راح. الآن الحركة اللي تم عملها على الكمبيوتر هذا لا يعني إنه السيارة صلحت يا أخوان. الآن يجب فحص الكويل رقم 1 و3 والبوجية رقم 1 و3 والتأكد منها.
والآن إحنا بنفوت على قراءات المحرك، بنشوف قراءات الداتا للمحرك، وإذا كان في عندنا مسفير. لحظة الآن ببين معاي، راح أفرجيكم المسفير وين بده يطلع. الآن مثل ما احنا مشاهدين قراءات المحرك كلياتها بتطلع قدامنا زي ما احنا شايفين. الآن بنروح على البواجي وعلى الكويل. شوف في عندك حرارة بالكتالايزر يا عمر، الكتالايزر موجود على السيارة. لا مشيول. مشيول ليش؟ في عندنا حرارة، تأكد من برامج حمية السيارة هسه معي. طيب اتأكد. الآن خلينا نروح نشوف. طبعا داتا كامل على الكمبيوتر للسيارة كامل كلياتها بتطلع عندنا مثل ما احنا شايفينها. الآن زي ما احنا يا اخوان مشاهدين عندنا مثل ما احنا شايفين هنا الآن هي هنا عندنا اللي هو سلندر واحد، سلندر واحد مسفير كاونت، سلندر اثنين مسفير، وسلندر ثلاث مسفير. لاحظ الأرقام عندنا الآن. خلينا ندعس بنزين. الآن السيارة شغالة هايبريد، خلينا أدعس بنزين. دعسنا بنزين. طبعا في عندنا الآن بخربط قاعد سلندر ثلاث مثل ما احنا شايفينه يا اخوان. سلندر أربعة كمان في خربطة زي ما احنا شايفين. سلندر أربعة. اللي هو سلندر أربعة كمان قاعد بغالط. طبعا سلندر أربعة زي ما احنا شايفين الآن صار 7 مرات الآن بخربط، بيجي وبروح بيجي وبروح. طبعا لغاية الآن الكمبيوتر تبع السيارة ما عندنا ضوء تشيك انجن بعده، مو شايف العطل اللي طالع ولا قاريه. ولكن احنا على الكمبيوتر هون من خلال مشاهداتنا للمسفير على الداتا بين معانا اللي هو سبع مرات خربط. في رجة بالسيارة الآن، في رجة على الدعس بالسيارة. طبعا رجة خفيفة، احتمال يكون مي على البوجية جاي يا اخوان او على الكويل. احنا بندعس لها قاعدين الآن. خلينا نأشر عليهن. السيارة كاين حامي معك يعني هي؟ حميت. نشوف حرارة السيارة قديش. حرارة السيارة هي ممتازة. لا بس حميت معي قبل شوي أنا جاي. تفقدت ميتها؟ عبيتها طلعت نقصت. فيها تهريبة مي شكله. إذا في تهريبة مي بدك تشوف عن تبع الرادياترات. الآن مثل ما احنا شايفين أشرنا عليهن المسفير، بنعطي دعسة. طبعا سلندر ثلاثة قاعد بخربط زي ما احنا شايفينه يا اخوان 3 مرات. سلندر ثلاثة، سلندر ثلاثة، وسلندر أربعة. يعني بشكل عام الآن بدها تشيك على البواجي وعلى الكويلات السيارة هاي. طبعا لغاية الآن تشيك انجن طافي، نشوف إذا أنه سجل عطل ولا ما سجل على المسفير على السلندر ولا لا. لغاية الآن بعده ما سجل أخطاء كمبيوتر السيارة عليها. ومثل ما احنا ملاحظين هون عندنا تشيك انجن بعده لغاية اللحظة هاي طافي. الآن في عندنا خطأ على الاي بي اس، خلينا نروح نشوف شو هو.
عندك خطأ على حساس أمامي يسار. لا أجل. حساس ABS أمامي يسار. ما أعطينا ديليت. طبعا ايرباك زي ما قلنا احنا، وحساسات العجال عليها أخطاء. في الختام بتمنى انه الجميع يستفاد، ولا تنسوا من سبسكرايب والمشاركة للفيديو وعمل اللايك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.